سلام سلام، هنا جبت لكم كيفاش نديروا الكارانتيطا. هاد الكارانتيطا اللي ما جربهاش راطا. هنا عندي كيلة تاع فرينه تاع pois chiches اللي هي كارانتيطا، وثلاث كيلات تاع ماء، نخلطوهم كامل مع بعض المقادير هادوما فوق الفرنو، ونروحو نزيدو لهم شوية ملح وشوية تاع كمون، ونخلطوا هذا الخليط حتى يعقد لنا. كما كنتو تشوفوا هنا بدنا يغلي، ما نحبسوش عن الخليط باش ما تكبدلناش. هنا déjà رانا طيبناها واحد 70%، نخلوها تغلي مليح. كي نشوفوها عقدت هكذا نروحو نطفو عليها، ندوزو الطريقة الثانية تاع التحضير. هنا عندي نص كاس تاع حليب يكون بارد ونص كاس تاع زيت. voilà نخلطوا المقادير هذوك كامل مع بعض. ونروحو نزيدو لهم فرماج. فرماج يبقى اختياركم، تحبوا ديروا ديروا، اللي ما حبش يدير ما يديرش، والمقادير كما حبيتوا، قبل ما تزيدوا لها بالطبع تجي حلوة. نخلطوهم كامل كيف كيف، تكون بردت لنا شوية هكذا. نروحو نزيدو لهم زوج حبات تاع بيض. انا تكون بردت شوية كرانتيطا باش البيض تاعنا ما يطيبلناش. نخلطوهم كامل كيف كيف، ونروحو نجيبو البلاطو تاعنا نديروها في ال plateau. Déjà ال four تاعي déjà شعلتو، voilà كي بديت ندير la préparation كنت انا شعلتو، سما يكون ال four لازم يكون سخون. نطيبوها من تحت ومن الفوق، نحمروها مليح من الفوق. شوفوا النتيجة تاعنا كيفاش جات، البنه تاعها تشهي تشهي. Voilà نروحو نقسموها ونديروها كيما حنا نحبوها، كاسكروط في الخبز مع شوية تاع الهريسه. Voilà شهيتكم في الجنة. ما تنساوش ديروا لي j'aime la vidéo وتبارطاجيو معنا هذه la vidéo، واللي ماشي abonné la chaîne تاعي يابوني هكذا يلحقكم غير جديد. سلام سلام.